هانتوما كما تتشوفوا، حيت الفلاش. كما تتشوفوا، اليوم عندنا شرائط ديال الدويد، ديال، عفوا، ديال الرنده، شرائط ديال الرنده. كما تتشوفوا زوقناهم بالدويدات والحكه والعقيق، وهنايا الضريس بالرنده، الضريس ها هو كما تتشوفوا. هادو الشرائط تتلصقوهم في اي pièce simple كما بغيتو ديروا لها، تتشكلوها في القفيطنات وهذا ديالكم كما بغيتو. حنا عندنا هنايا 3 ديال الشرائط كما تتشوفوا. هانتوما هادي مقلوبة، هانتوما شفتوا. نعاود نبعد لكم شوية باش تشوفوا. انا راه دايرين انت كل شريط فيه جوج، وفيه كل نص فيه 4 د الوريضات، والدويدات كل وريضه فيها جوج دويدات، جوج عريشات ديال الدويدات الفوق. هانتوما كما تشوفوا، هذه الاولى، هذه الثانية، هذه الثالثة، هذه الرابعة، والنصف الثاني عاوتاني تيجي هنايا عاوتاني. هذه الاولى، هذه الثانية، هذه الثالثة، هذه الرابعة. يعني كل طرف تيكونوا فيه جوج ديال الطروفه ديال الرنده ملاصقين. يعني وتنشكلهم. كاين اللي تيديرها في الصدر، كاين اللي تيديرها في الجلاي، يعني لتحت، تشكلها في البياسه كما بغيتي. هذا هو الموديل ديالنا ديال اليوم، تنتمنى انه يعجبكم. هانتوما تيجي على شكل بحال السميطات. على فكرة هذا الشكل هذا يمكن لكم ديروه سميطه على هذا الشكل هذا، سميطه ديال الحزام ديال شي قفيطين ولا ديال الجوهرة ولا ديال البرانده وهكا، حتى هو تزوقوه ديروا له السميطه على هذا الشكل نيت، وتلصقوها في تقادوها بالسيور هذا، تجي على مزيناتها. كنتمنى ان هذا الموديل ديال اليوم يعجبكم. شكرا بزاف لكم، ما تنساوناش ب les likes و abonner و les commentaires بطبيعة الحال. والسلام عليكم. نحاول نشد لكم من الفوق هكا باش تشوفوا، انا حيت حطاهم غير في الدار بطبيعة الحال، حيت هما طوالين ما غيبانو لكمش كاملين. هانتوما شفتوا كيفاش دايرة جوج ديال الشرائط ملاصقين. ديري يدي على البلاصة تكونوا تتسمعوا. هانتوما جوج ديال الشرائط ملاصقين. ندور لكم هكا، هانتوما هما مجموعين. نتمنى ان هذا الموديل يعجبكم، وشكرا لكم بزاف. ما تنساوناش في les commentaires، ودائما ضغطوا على الجرس، تخليوه مفتوح باش يوصلكم كل جديد حطيناه. والسلام عليكم.